الجثه ديال هاد السيده كيوكا سيدي. هاد السيده هي جارتنا ساكنه حدانا، اختفت مده 4 أيام. بدينا كنشموا واحد الرائحه كريهه كتخرج من الدار ديالها، اتصلنا بالاخ ديالها قالك سيدي انا اختي مده هذه ما بقاش اتصلت بيا ولا جات عدي، حتى كنتفاجئوا بان الدارك الملكي كيحل بعين المكان وكيفتح الباب ديال الدار، وكنصادموا وكنتفاجئوا باننا كنلقاو جارتنا الشيخه نجاة مقتوله ومذبوحه في الدار ديالها في الطابق الاول. شكون اللي قتل هاد السيده هذه وعلاش قتلها؟ واش هي تصيد حسابات ولا جريمه مدبره؟ كيفاش الدرك الملكي تفاعل مع هذه البرقيه الاستعجاليه؟ كيفاش وصلوا للقتله الحقيقيين وكيفاش شدوهم؟ وشنو هو التخطيط المحكم اللي داروا لدرجه انهم دخلوا للدار ديال السيده وقتلوها واغتصبوها واعتدوا عليها بدون ما يخليو حتى شي اثار؟ الجيران كيقولوا سيدي حنا ما سمعنا حتى شي حاجه، وشنو هي العقوبه التي تم تطبيقها في حقهم؟ نبداو في 6 أطوار وتفاصيل قضيه اليوم بدون اطاله عليكم. اولا اش اخبار؟ كنتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير. كتبوا لي في التعليقات واش نتوما بخير لاباس عليكم. كنشكركم على التعليقات ديالكم الرائعه وغيرها الكثير من التعليقات المشجعه اللي كتفرحنا، وكنشكركم على اللايكات ديالكم. وبدون المقدمات بدون اطالات نبداو في 6 أطوار وتفاصيل قضيه اليوم بدون الاطاله عليكم. قضيه اليوم من احدى قضايا الدرك الملكي اللي وقعت في سنه 2019. واحد الأسرة كتكون من 4 أفراد، الأم والأب عايشين في البادية، عندهم بنت اسمها نجاة وولد اسمه كمال. هاد الناس هادو كانوا عايشين على خير وبخير. الأب خدام، الولدو كمال كيعاونو، الأم مراقبة شغالات الدار، بنتها نجاة جالسة في الدار وكتعاون الأم ديالها. بقات الأمور غدا على هاد الشكل وعلى هاد الحال حتى قدر الله أن الأب يتوفى والأم توفات من بعده، يعني الزوجة ديالو. هنا نجاة ما تفاهمتش مع مرت خوها وخرجت تخدم على راسها واختارت الميدان ديال الشياخيت واستقرات في خريبكة. هاد البنت كانت معروفة في مدينة خريبكة بالغنى ديالها والشطيح ديالها، السيدة لفتات الانتباه ديال الناس، كانت كتمارس هذيك المهنة بشكل احترافي وكانت عاطياها. هاد السيدة كانت كتغني في الأعراس ديال الناس اللي لاباس عليهم وحتى في الأعراس ديال المناطق والحفلات الشعبية. في واحد النهار مشات واحد العرس في المحمدية، شاف واحد السيد في داك العرس عجباتو وقرر يتزوج بها، وقال لها شوف يا بنت الناس إلا بغيتي نتزوج بيك الله يخليك انا نبغيك تعتزلي هذا الميدان بشكل نهائي. فعلا الشيخه نجاة رحبات بهذه الفكره، وافقت تزوج بهذا الراجل هذا، وكان في العمر ديالها ديك الساعه 21 سنه، وكان السيد اسمه الحاج ناصر، السيد كبير في العمر لاباس عليه، مزوج سابقا بواحد المراه وولد معها 2 بنات. السيد ما محتاج، عنده رزقه، عنده مقهى، عنده مطعم، عنده 2 محلات تجارية، وعنده 3 الأراضي فلاحية. دوزت معاه نجاة 10 سنوات، ولكن السيد مرض ومات. مهم نجاة لقات راسها فجأة أنها ولات أرملة وما عندهاش الوليدات، ولكن الزوج ديالها كاتب لها مقهى وكاتب لها الدار اللي ساكنة فيها في الاسم ديالها، وكان في العمر ديالها انذاك 31 سنه. ودارت حتى هي لاباس من ديك القهوه اللي كانت كارياها، شرات الذهب وكانت كتحط الفلوس في الدار ديالها، وشرات الطوموبيل. ولكن نجاة وخا عزمت على الاعتزال الميدان ديال الشياخيت، بقات عندها علاقه وطيده مع صحاباتها اللي كانوا خدامين معها في ذاك الميدان سابقا، وكانت كل مرة كتجي عندها وحدة من صحاباتها كتشوفها وتلاقى بها وتضحك معاها، وولات تخرج تغني معاهم في الأعراس اللي كيمشيو ليها، يعني رجعات لهذا الميدان ديال التشياخيت. السيدة
بحكم أنها ما عندهاش الوليدات وكانت مازال صغيرة. كانت كل مرة كتستقبل وحدة من صحاباتها في دارها وكتجلس عندها وحدة من صحاباتها يومين حتى ل4 أيام، وبقات الأمور غادا على هذا الشكل مدة طويلة حتى ديك ضرتها. كانت عندها علاقة زوينة مع الشيخة نجاة، بحكم أن الشيخة نجاة مني مات الزوج ديالها سمحت في داك الورث ديالها لفائدة ضرتها حيث عندها البنيات. كذلك البنات هاد الضرة هادي اللي كانوا مزوجات مني دارت معاهم مرت باهم هاد الشيء، كونوا واحد العلاقة زوينة مع مرت باهم هي الشيخة نجاة، وحتى من السمعة ديالها كانت طيبة مع الساكنة ديال داك الحي اللي ساكنة فيه ومع جيرانها، وكانت كتصدق على الفقراء وعلى المساكين حسب تصريحات الجيران. ولكن ما يعيبها وعيبها الوحيد هي أنها كيعجبها الميدان ديال التشياخيت ورجعت ليه بشكل تدريجي، وخا كان عندها مناش تعيش. داكشي علاش كنقولوا وكنعاودوا نقولوا راه الأصدقاء كيأثروا بشكل غير مباشر على صحابهم. إلا كنتي اعتزلتي شي ميدان أو بغيتي ما تبقاش تكمل كارو أو تبعد من الشراب، فكر في دوك الناس اللي مصاحب معاهم أولا، حيث ما يمكنش لك انت باغي ما تبقاش تشرب وما في نفس الوقت باقي كتجمع مع الناس اللي كيشربوا، راه كيصعب عليك الموقف. وواخا ما تبقاش تشرب راه غادي ترجع عاوتاني تشرب، ما حدك كتلاقى مع دوك الاصدقاء في دوك الجلسات الخمريه اللي كيديروها. ولكن في قضيه ديال اليوم، واحد النهار من ايام ديال عيد الفطر هاد السيده اختفت، الشيخه نجاة غبرت بدون سابق انذار. في النهار الاول ديال عيد الفطر جات الضره ديالها دقت عليها في الباب ديال الدار ما لقاتهاش، قالوا لها الجيران تماك علاش كتسولي على لا؟ قالت لهم كنتسول على الشيخه نجاة. قالوا لها لا ما كايناش. ايوا فين مشات؟ الله اعلم، راه من الصباح ما شفناهاش لالا. هنا ضرتها قالت ربما مشات عند شي وحده من صحاباتها او مشات عند خوها اللي ساكن في الباديه. رجعت عندها نهار الثاني ما لقاتهاش، عاوتاني عيات السيده ما تدق حتى حد ما فتح ليها الباب. دازت 4 أيام على هذا الحال، واللي كيجي يسول على الشيخه نجاة كيدق حتى يعيا في الباب ديالها وكيمشي ويزيد في حالاته. هاد الشيء غادي يثير الاستغراب ديال الجيران والساكنه ديال الحي الساكن اللي ساكنه فيه جارتهم الشيخه نجاة، لدرجه انهم ولاو يشموا واحد الريحه كريهه بزاف كتخرج من الدار ديال الجاره ديالهم. هنا الجيران والساكنه ديال داك الحي السكني قالوا بما ان الشيخه نجاة مده هذه ما بانتش والرائحه الكريهه كتخرج من الدار ديالها، عندك تكون السيده وقعت لها شي حاجه، عندك تكون السيده ميته في الدار ديالها، عندك السيده تكون دارت شي مصيبه في دارها وسدت الباب ديال الدار ديالها وغبرت فجاه وحنا ما سايقينش وما جايبيش الدنيا خبار. هنا تجمعوا الناس، تجمعوا الساكنه ديال هذاك الحي، تجمعوا الجيران ومشاو لابريكاد. دخلوا عند دارك الملكي، السلام عليكم. عليكم السلام، اشنو خاصكم؟ قالوا لهم واحد السيده جارتنا مده هذه اختفت وكتخرج واحد الرائحه كريهه من المنزل ديالها، وكنظنوا انها غادي تكون اما ميته في دارها او شي حاجه عندها في دارها ميته. المهم كاينه شي حاجه ماشي هي هذه في الدار ديالها. جاو دارك الملكي العين المكان، سولوهم قالوا لهم شكون اللي كيعرف عائلتها بعدا؟ قالوا لهم واحد الجار انا سيدي كنعرف خوها، ولكن من اتصلت به قال لي راه اختي مده هذه ما بقاتش جات عندي ومده هذه ما بقاتش اتصلت بيا. هنا الجدارميه خداو اذن من النيابه العامه، فتحوا الباب ديال الدار، دخلوا السفلي ما لقاو فيها حتى شي حاجه، ولكن الرائحه الكريهه عاد ما زادت تجهدت اكثر. بداو طالعين الطابق الاول وهي الرائحه الكريهه عاد ما زادت تجهدت اكثر فاكثر. دخلوا الغرفه ديال النوم، هما يلقاو السيده مجبده مقتوله والوجه ديالها على الارض وظهرها مليء بالطعنات ومذبوحه. من خلال المعاينه الاولى كتبان ان السيده الجثه ديالها فعلا بدات كتحلل، بدات في التحلل وهي مستلقيه على بطنها، السيده ناعسه على كرشها. هنا عناصر التشخيص القضائي
لاحظوا واحد الملاحظة مهمة، لاحظوا أن السيدة ماتت بفعل طعنات كثيرة اللي كانت لقاتها على مستوى البطن والظهر ومذبوحة، وعليها طعنات كثيرة على مستوى الوجه ديالها. هنا الجدارمية طوقوا هذيك المنطقة بالحواجز الأمنية وما خلاو حتى شي حد يدخل تماك. لاحظوا الجدارمية أن السيدة فعلا مقتولة في البيت ديال النعاس، ولكن البيت ديال النعاس ديالها كامل مرون، الماريو الأبواب ديالو كلها مفتوحة، الحوايج اللي كانوا في هذا الماريو كلهم مرميين في الأرض. هنا الجدارمية قالوا بدون أدنى شك أن هذا اللي دخل على هذه السيدة هذه وقتلها، سرق شي حاجة من هذا الماريو هذا، ماشي بعيد من السيدة حصلاته قتلها وهرب. ولكن عناصر التشخيص القضائي فاجئوهم بواحد الملاحظة مهمة، قالوا لي ما ودي راه الباب ديال الدار راه كان مسورت وما فيش الآثار ديال الكسر نهائيا. وقالوا لي ما ودي هذا اللي دخل على هذه السيدة هذه وقتلها راه بدون أدنى شك غادي يكون كيعرف الضحية معرفة تامة، يعني كيعرفها مزيان، وهي اللي فتحت ليه الباب بدون أدنى شك، أو هو عنده السارو ديال الباب ديال الدار، فتح الباب ودخل على السيدة وقتلها. بداو الجدارمية هنا يسولوا في الجيران، اجيو نتومايا ما سمعتو حتى شي صداع او شي غوت جاي من الدار ديال جارتكم نجاة؟ قال لهم لا سيدي ما سمعنا والو. ايوا شكون اللي كيجي عند هاد المراه هادي؟ قال لهم سيدي كتجي عندها واحد السيده ضرتها. ايوا ضرتها فين نقدروا نلقاوها؟ وقال لهم راه دابا راه اتصلنا بها وقلنا لها هاد الخبر هادي وراه جايه في الطريق. قضيه غريبه هادي، السيده مقتوله في دارها وتعرض المنزل ديالها السرقه وعليها طعنات كثيره بالسكين، وكل شي الجيران كيقولوا ما سمعنا حتى شي حاجه. ما يمكنش. مني جات الضره ديالها بدات كتبكي وتصرخ باعلى صوتها وتغوص، قتلوا لي صاحبتي، قتلوا لي اختي، قتلوا لي اختي. هنا الجدرمي قال له اجي لالا اجي هنايا، قول لنا الله يخليك، كتجي عند هاد المراه هادي كتعرفيها ياك؟ اييه سيدي. ايوا شنو طبيعه العلاقه اللي كتربطك بها؟ ضرتها سيدي، والله يعمرها دار. وعزت عليا بزاف مني سمحت في داك الشيء اللي ورثاتو على قبل بنياتي، خلات كلشي الارث ديالها ليا وبنياتي. امتى جيتي عندها اخر مره؟ لا قالت لهم جيت عندها نهار العيد الفطر ما لقيتهاش. جيت نهار الثاني ديال عيد الفطر دقيت حتى عيت سيدي وما لقيتهاش. مزيان. ايوا علاش لالا ما جيتيش عندنا باش ديري محضر بحث لفائده العائله او شي حاجه من هذا القبيل؟ مني هاد السيده كتقولي ضرتك وكثر من اختك وغبرت وعزيزه عليك كيف كتقولي. قالت لي ما ودي هي عندها بزاف ديال الصحابات. وقلت ربما تكون مشات عند شي وحده من صحاباتها وعندها حتى اخوها. ايوا السوارت ديال الدار ديال الضحيه لالا ما عندكش؟ قلت لهم لا سيدي ما عنديش. كنجي عند دارتي الله يرحمها، كندق كتفتح لي هي الباب. ايوا كندخل نجلس معها شويه وكنزيد في حالاتي. مزيان. قول لها شوفي لالا هاد دارتك اللي كتقولي كيف اختك او اكثر من ذلك وعزيزه عليك كيف كتقولي، راه دابا راه مقتوله في الدار ديالها، واللي دخل الدار ديالها دخل على ود السرقه وسرق شي حاجه من هاد الدار هادي. دابا الله يخليك غادي تعاوني معنا وتقولي لنا اشنو هما الحوايج اللي غادي يكونوا تسرقوا من هاد الدار ديال دارتك. قلت لي ودي نجاة الله يرحمها كان عندها الفلوس، ايوا كان عندها الذهب، وكانت خدامه شيخه بكري. ومني رجعت مع صحاباتها رجعت لذاك الميدان، صحاباتها شجعوها وهي راه اعتزلت، ولكن مني بقاو كيجيو عند صحاباتها صافي رجعت لذاك الميدان ديال التشياخيت. مزيان. تم اخبار النيابه العامه بالامر وعطاتهم كافه الصلاحيات اللي كيأطرها القانون من اجل تحديد هويه الفاعل والقبض عليه في اسرع وقت ممكن. وتهزت الجثه ديال الشيخه نجاة لمستودع الاموات. الطبيب الشرعي اللي كشف هذه الجثه خرج التقرير ديالو وقال لهم اودي اللي قتل هذه السيده قتلها نهار ديال عيد الفطر وبالضبط مع 9 ديال الليل تقريبا. قال لهم اودي راه اللي قتل هذه المراه هذه راه ضربها بالجنويه ضربات كلها عشوائيه، سواء طريقه الذبح باش ذبح بها الضحيه، الضربه غير في الراس ديالها، عندها واحد 2 ضربات في الوجه ديالها، عندها واحد ضربات كثيره على مستوى البطن وعلى مستوى الظهر ديالها. ولكن السيده راه تم اغتصابها. هنا الجدارميه
استدعاو الضاره ديالها من مده وجديد وعاودوا معها البحث، وقالت لهم نفس الاقوال اللي قالتها لهم في السابق، وتبين للجدرميه ان الاقوال ديال هاد السيده هذه ما فيهاش شي تضارب، ما فيهاش شي دخول او خروج في الهضره. السيده كتهضر ومثبته ومأكده من كلامها، ونفس الاقوال كتعاودهم في جميع المحاضر. مزيان. هنا الجدرميه قالوا لها شوف يا لاله، قلتي لينا في محضر المعاينه من سولناك ان نظرتك عندها صحاباتها ياك؟ اييه سيدي. شكون هاد صحاباتها؟ قالت ليهم كاينين 3 ديال البنات فقط. اشنو سمياتهم؟ بداو يبحثوا مع كل وحده بوحدها. قالوا لهم اجي نتوما شنو طبيعه العلاقه اللي كتربطكم مع الشيخه نجاة؟ قالوا لهم صاحبتنا وهي شيخه وكتخرج معنا بعض المرات، واخر مره سيدي خرجت معنا في واحد العرس كان في الجديده. مزيان. كملوا. بقات عندنا علاقه معها وبقينا فيما نحتاجوها تخرج معنا، وكنا بعض المرات نجلسوا معها يومين 3 ايام عامرين عليها الدار حيت ما عندهاش وليدات، ولكن ما كنطولوش بزاف عندها وكنمشيو في حالاتنا. ايوا نتوما قالوا لهم فين كنتوا بعدا نهار عيد الفطر؟ قالوا لهم عيد الفطر كنا في ذاك النهار خدامين في واحد الحفل في خريوكا. تبين للجدرميه فعلا ان هاد صحابات الضحيه الكلام ديالهم صحيح، وفعلا كانوا خارجين من النواحي ديال المحمديه وكانوا خدامين في نواحي خريبكا. هنا الجدرميه وسعوا نطاق البحث، استدعاو الجيران، بحثوا مع مجموعه كبيره من الجيران واللي كيشكوا في الاقوال ديالو كياخذوا الجدرميه هنا اذن من النيابه العامه وكيخرجوا معاه وكيبحثوا في الدار ديالو، ولكن هاد الطريق ما عطات حتى شي نتيجه وكانت بدون جدوى وبدون فائده. جابوا العساس ديال ديك المنطقه بحكم ان السيده التقرير ديال الطبيب الشرعي كيقول انها تقتلت مع 9 ديال الليل. قال لي ودي انا اللي كنشوف هو واحد السيد خدام في المقهى الفلانيه كيجي كل مره عند الشيخه نجاة. مزيان. جابوا داك السيد قالوا لي اجي نتايا اش كتمشي دير عند نجاة؟ قال لهم كريمه عندها القهوه سيدي. كندير لها الفلوس ديال الكرا وصافي كنمشي بحالاتي. ايوا فين كنتي تا بعدا نهار عيد الفطر؟ قال لهم كنت خدام في القهوه وضليت خدام فيها حتى 12 ديال الليل سيدي، والكليان اللي كيعرفني راه شافني وبقيت خدام حتى 12 ديال الليل. هنا الجدرميه تاكدوا فعلا ان هذا السيد الكلام ديالو صحيح، عنده الشهود، عنده ما يؤكد اقواله، عنده كاميرات المراقبه دايره في المقهى اللي كتاكد التصريحات ديالو، واستبعدوه من هذه الجريمه بكل البعد وبشكل نهائي. بقاو الجدرميه يبحثوا هنا وهنا ما لقاو حتى شي حاجه. دازت مده اسبوع على هذه القضيه وما تعرفش شكون اللي قتل نجاة، وتسلمت الجثه ديالها للاخ ديالها ودفن اختو في الباديه. الاخ ديالها من يبحثوا معاه قال ما ودي اختي كانت عايشه معايا ما اتفقش مع المراه ديالي وهزت حويجها وخرجت تخدم على راسها، ومن تماك ما بقاش كتجي عندي، ولكن بقات كل مره كتهضر معايا في التليفون. خرج تقرير البصمات ولكن نتائج البصمات كانت مخيبه للامال. قالت لهم اودي راه البصمات اللي تلقات في الدار ديال الضحيه كاينه فقط بصمه واحده فقط كترجع للضحيه فقط، ولكن عناصر التشخيص القضائي في الكلام ديالهم كيقولوا ان هذا اللي دخل الدار راه دخل لها بالساروس، والسيده فتحت ليه الباب والباب معليش اثار الكسر. واش هذا فتحت ليه المراه الباب وهو داير ليكات؟ ما يمكنش. السيده ما غاديش تنتبه ان هذا الراجل هذا اللي دق عليها او هذه السيده اللي دقت عليها ودخلت عندها دايره ليكات، حيت السيده لقاوها مقتوله في الطابق الاول. الطبيب الشرعي كيقول ان هذه السيده اللي قتلها ضربها بالجنويه ضربات عشوائيه. الجيران كيقول ما سمعناش حتى شي غوت. تقرير البصمات كيقول ما كاينه شي بصمه غريبه. قضيه غريبه في حد ذاتها. هنا الجدرميه جابوا واحد السيد خدام في الحانوت اللي كتقدى من عنده الشيخه نجاة بشكل دائم. قالوا لي اجي نتايا نجاة كتعرفها؟ قال لهم اييه كانت كتجي تقدم من عندها سيدي. مزيان. ايوا شكون اللي كيجي عندها الدار ديالها؟ قال لهم كتجي عندها ضرتها واحد 3 البنات كيقولوا صحاباتها. مزيان. ايوا هادشي سيدي حنا كنعرفوه، عطينا الله يخليك شي حاجه اللي حنا ما عارفيناش. قال ما ودي راه هادوك 3 ديال صحاباتها
اللي نتوما عارفينهم كيف كتقولوا. راني كنشوف مرة كان كيجي معاهم واحد الولد. ايوا كيف داير هاد الولد هذا؟ قال لهم طويل شويه، مصلع على راسو، وتكون عنده ديك 25 سنه. مزيان. هنا الجدارميه عاودوا استدعوا صحابات الضحيه، سولوا الاولى قال لها جي نتيا بعداك شكون داك الولد اللي كيجي معاك مني كتكوني جايه عند نجاة؟ قالت لهم سيدي ما كيكون معايا حتى شي ولد سيدي، كنجي بوحدي عند صاحبتي الشيخه نجاة. مزيان. ايوا انت شكون اللي كيكون معاك مني كتجي عند الشيخه نجاة بوحدك؟ شكون اللي كيكون معاك؟ قالت لي لا حتى حدا سيدي، انا كنكون حتى انا بوحدي. ايوا انت يا فوزيه انت اللي بقيتي لينا هنا، حتى انت حتى واحد ما كان كيجي معاك هنا؟ هاد السيده قالت لهم لا سيدي كيكون معايا ولد. مني كيفاش كيكون معاك ولد؟ كيكون معايا ولد مني كنكون غاديه عند صاحبتي الشيخه نجاة. مزيان. ايوا شكون هاد الولد هذا وشنو العلاقه اللي كتربطك به حتى كتجي به معاك عند الشيخه نجاة؟ وقالت لهم ولد خويا سيدي وعايش معايا وساكن معايا. مزيان. وعلاش كيجي معاك هاد ولد خوك عند صاحبتك نجاة؟ قالت لي ما ودي راه كيجي معايا عند صاحبتي الله يرحمها مني كنكون باغا نتسلف من عندها شي حاجه ديال الذهب باش نخدم به. ولكن راه هاد ولد خويا راه كيجي معايا غير باش نعمر بيه كتافي، باش نسخن بيه كتافي. نتوما عارفين الوقت شحال خايبه. هاد ولد خوك مالكي ما جبتيش لينا سميتو مني بدينا نبحثو معاك؟ وقالت لي ما ودي ما طاحش في بالي الصراحه، ما طاحش في بالك؟ لا ما طاحش في بالي. هنا الجدارميه شكوا في هاد السيده هادي واحتفظوا بها من اجل البحث معها، وعطاتهم النيابه العامه الاوامر الصارمه باش يعمقوا البحث معها وما تخرجش من لابريغاد حتى يعرفوا جميع التفاصيل الدقيقه عليها. سولوها قالوا لها جي بعداكين هاد ولد خوك اشنو سميتو؟ وقالت لهم سميتو مراد. فين ساكن دابا؟ قالت لهم ساكن في الدار ديالي. هنا الجدارميه خرجوا باش يجيبوا الولد هذا، مشاو للدار كيدقوا السيد ما كاينش في الدار، غبر اختفى فجأة. سولوا الجيران تماك، سولوا الجيران ديال هاد الحومه وقالوا لهم راه مراد ولد فوزيه معروف انه ساكن مع عمته مده طويله، ولكن راه مده 3 ايام سيدي ما بقاش بان. هنا الجدارميه رجعوا عند فوزيه لابريك قالوا لها جي انت داك ولد خوك فين غبرتيه بعدا؟ اللي بارك علينا كاين في الدار، حنا مشينا للدار ما لقيناش. قلت لهم هو راه مولف يخرج ويقصر مع صحابه وكيغبر مده وعاد كيرجع للدار. ايوا فين غنقدروا نلقاوها؟ قلت لهم ما عرفتش سيدي. هنا الجدارميه داروا واحد البحث معمق على هذا الولد، تبين لهم ان هذا الولد هذا اللي سميتو مراد فايت مدوز الحبس على ود الضرب للجرح، مدوز الحبس على ود الحشيش، عنده بزاف المناتيف اللي مدوز عليهم الحبس. هنا الجدارميه مشاو عند صحابو اللي كيقصر معاهم بشكل دائم وكيخرج معاهم بزاف، ولكن هاد الطريق ما عطاتهم حتى شي نتيجه. السيد غبر حتى عاد ما عارف فين مشى، حتى من الاصدقاء ديالو صحابو كيقول حنا مده هذه ما بقيناش شفناه وما عرفناش فين زاد ولا فين مشى. استدعاو والديه قالوا لهم ولدنا من الصغر ديالو هو عايش مع عمته وما كنعرفوا لا فين مشى ولا فين زاد. هنا الدرك الملكي صدر في حق هذا الولد هذا مذكرة بحث، ومن دازت 3 ايام جات الدرك الملكي واحد الاخباريه مفادها ان شي ناس شافوا مراد ولد الخو فوزيه كيدخل بشكل يومي لواحد الملهى الليلي. هنا الجدارميه تفاعلوا مع هاد الاخباريه او هاد البرقيه ومشاو داك البلهى الليلي وهما يشدوه قدام الباب ديال الكباري. السيد عاد كان غيدخل الكباري، قالوا لي اجي نتايا فين غابر؟ قال لهم ما غابر فين سيدي؟ ايوا مالك ما بنتيش مده هذه وحنا كنقلبوا عليك. وقال لهم ما في راسيش الشاف. قلبوا لي الجيوب ديالو لقاو عنده 2 المليون وخاتم ديال الذهب، اعتقلوه وبداو يبحثوا معاه. قالوا ليه واحد السيده سميتها نجاة كتعرفها؟ قال لهم نجاة لا ما كنعرفهاش، اول مره نسمع بهذه السميه هذه. الشيخه نجاة ما كتعرفهاش؟ قال لهم لا ما كنعرفهاش. مأكد؟ مأكد سيدي. ايوا وعمتك كتقول لنا هضره اخرى، كتقول انك كنتي تمشي معاه عند الضحيه هذه مني كتبغي تسلف من عندها شي حاجه ديال الذهب باش هي تخدم. قال لهم كذوب، عمرني مشيت مع عمتي لشي بلاصه. ايوا ومول الحانوت اللي في المنطقه الفلانيه اللي كان كيشوفك كتجي مع عمتك
وانتم بجوج كتدخلوا عند الضحيه حتى هو كان كيكذب عليك؟ قال لهم لا، هذاك يمكن تشابهت لي مع شي واحد مزيان. جابوا مول الحانوت قال لهم هذا هو السيد اللي كنت نشوفه مره كيجي مع واحد الوحده من دوك البنات اللي كيدخلوا عند الشيخه نجاة اللي هما صحاباتها. مزيان. هنا الجدرمي قالوا شوف الشريف، هاد الحوايج بعد اللي لابسهم راهم جداد، وعمتك كتقول انت راك ما خدامش، منين جاوك هاد الفلوس باش شريت هاد الحوايج؟ قال لهم اودي انا راني كنبريكول مع صحابي، وبدوك الفلوس ديال البريكولات اللي كنبريكولو مع الاصدقاء ديالي شريت هاد الحويجات هادو. وداك الملهى الليلي اللي باغي تدخل ليه وشديناك عاد الباب ديالو راه فلوس صحيحه كتخسر تماكين وما كيدخلش ليه اي واحد، والناس كيقولك انك وليتي كتدخل داك الملهى الليل بشكل دائم. قال لي ما ودي قلة العقل، غير الفلوس ديال البريكولات وشي بريكولات شديناهم مزيان وربحنا فيهم شي فلوس ديال بصح. وقلت ما يدار كتخلينا الشاف نخسروا فلوسنا في دوك الكباري، الله يهدينا وصافي. ايوا قالوا لي بصحتك اسيدي، بصحتك انت اللي عطاتك الوقت. ايوا ديك 2 المليون اللي هازها معاك منين جاتك؟ قال لهم هذيك غير فلوس ديال صاحبي نخليهم عندي. جابوا داك صاحبو قال لهم هذيك الفلوس ديالي وانا خدام فيها وخديتها من التجاره ديالي. جابوا عمه الولد واجوا مع ولد خوها قالوا له شوف يا لالا، الا بقى هاد ولد خوك كينكر وكيكذب وانتي بديتي كتكذبي علينا حتى حنا، راه غادي تمشي معاه حتى انتي الحبس. دابا قولي لنا هاد الخاتم اللي لقيناه عند ولد خوك في الجيب ديالو ديال من؟ قلت لي ما ودي هذا ديال نجاة صاحبتي الله يرحمها. هنا الجدرمي قالوا الولد شوف الشريف، اسمع مزيان، الخاتم ديال الضحيه اللي لقيناه في الجيب ديالك عمتك شهدات ضدك وقالت ان هذا الخاتم ديال صاحبتها الشيخه نجاة. مول الحانوت شاهد مؤكد انه كان كيشوفك كتجي عند نجاة مع عمتك هادي. عمتك كتقول انك فعلا انت كنتي كتمشي معاها وكنتي كتدخل معاها الدار ديال صاحبتها الشيخه نجاة. دابا الانكار ولدي راه ما بقى عنده فين ينفعك، ما بقى عنده ولدي فين يفيدك. الحبس راك غادي لي غير قول لنا السيده علاش قتلتيها، كيفاش تقتلتيها. هنا الولد اعترف قال لهم انا ديك السيده ما كنتش ناوي نقتلها وماشي انا بوحدي اللي قتلتها. مزيان. ايوا علاش قتلتيها بعدا وشكون اللي كان معاك؟ قال لهم نهار العيد الفطر خديت واحد القرقوبيه وطاحت في بالي الشيخه نجاة الصديقه ديال عمتي. كمل. في ديك اللحظه مشيت عندها انا وصاحبي. شكون هاد صاحبك بعدا؟ قال لهم هو اللي جبتوه دابا شويه وقال لكم ديك 2 المليون ديالي، هذاك هو صاحبي اللي كان معايا. مزيان. مشيت انا عند خالتي نجاة، بغيتي تقول الشيخه نجاة ياك؟ اي سيدي. كمل. دقيت عليها في الباب ديال الدار، فتحت لي الباب ديال الدار، دخلت سلمت عليها، مبروك عليك العيده خالتي. قالت لي يا مالك في يديك؟ قلت لها واخا انت كيف كتشوفي راني تحركت من ايديا وراني داير هاد الفاصمه هادي على ايدياتي بجوج، وبغيت شي حاجه ديال الفلوس الا عندك نشري بها شي بوماده ولا شي حاجه تحيد لي هاد الحريق وتهمد لي هاد الحريق هذا اللي كاين في ايدياتي. في ديك اللحظه سيدي مني طلعت هي الفوق انا تبعتها من الخلف وانا جبت الجنويه اللي كنت محزن بها تحت حوايجي. وانا نطلع عندها وانا نباغتها وانا ندخلها لها في الدار ديالها، سديت لها فمها وذبحتها وبقيت نطعن فيها بشكل عشوائي على مستوى الظهر، البطن، الوجه، فيما تلافتت فيما جاتني الضربه كنعطيها لها. ولكن السيده راه تم اغتصابها. قال ما ودي انا ما عقلش على راسي، الا كنت اغتصبتها ما بقيتش عاقل. مزيان. كمل. صفرت على صاحبي، دخل يجري من ورايا، مشى مباشره الماريو اللي كان مسورت وكانوا السوارت واحلين فيه، حل الماريو والابواب ديالو كامله، هز الفلوس هز الذهب وخرجنا من الدار كأن شيئا لم يقع. وشحال ديال الفلوس هزيتو؟ 8 المليون سيدي. والذهب فين هو دابا؟ قال لهم عند صاحبي، هو اللي كتصرف فيه بالمعرفه ديالو وكل مره كيبيع منه شويه وكنقسموا داك الشيء. هنا خرجوا الجدرميه جابوا هاد صاحبو هذا
بداو يبحثوا معاه، بدا يحقوا معاه. السيد ناكر، السيد كيكذب، قال لهم انا هذا صاحبي، ديك 2 مليون كنت مخليها عنده ولكن عمرني ما سرقت، عمرني ما شاركت معاه حتى شي جريمه. هنا الجدرميه خداو اذن من النيابه العامه، مشاو للدار ديالو، بحثوا في المنزل ديالو، لقاو عنده الذهب، حزوا عليه وجابوه. قالوا شوف هاد الذهب هذا ماشي ديال امك، ماشي ديال خواتاتك. واجهوهم مع بعضهم البعض، واعترف الصديق ديالو بالجرم المنسوب اليه. قال ما ودي انا ما قتلتهاش، وما كنتش متفق مع صاحبي باش نقتلوها، ولكن ملي سمعت صاحبي صفر عليا من التحت كيف حنا متفقين، انا دخلت للدار وطلعت نجري، ومني شفت السيده مقتوله صافي ما بقى عندي فين نرجع. كملت مع صاحبي في هذه الجريمه هذه. مشيت للباب ديال ماريو، لقيت سوارت واحدين، حليتهم، فتحت البيبان، هزيت الذهب، هزيت الفلوس، وخرجنا في حالاتنا كأن شيئا لم يقع. ولكن السيدي قالوا لي البصمات ديالك حنا نتبع داك ما لقيناهاش في الابواب ديال ماريو. قال لهم كندير ليغات، انا داير احتياطات ديالي، حنا جايين ناوي نسرقوا، ولكن ما ناويش نقتلوا، ولكن دايرين الاحتياطات على حساب البصمات. تقدموا هاد المجرمين امام انظار العداله، وتحكم على مراد اللي قتل الشيخه نجاة بالمؤبد، بينما الصديق ديالو تحكم ب 35 سنة سجنا نافذة. مستفاد من حلقة اليوم، شحال من واحد وشحال من وحدة كيكون عندها الذهب والفلوس وتلقاها نهار ما طال وهي كتسلف صاحبتها وجيرانها، واللي بغات تمشي شي عرس كتعطيها الذهب ديالها، واللي بغات تمشي شي حفل كتعطيها الذهب ديالها، بدون انها تعرف ان دوك الناس او دوك الجيران او ديك العائله اللي هي كتعطيهم الذهب ديالها والفلوس وكذا وكذا، بدون ما تعرف انه عندهم ولدهم شفار ولا قتال ولا نصاب ولا اي حاجه من هذا القبيل. واللي كيوقع هنا هو ان المراه ملي كتكون كتعطي الجاره ديالها الذهب ديالها تمشي تقضي به الحاجيات ديالها او تحضر به شي عرس او تعطيها الفلوس وتسلفها الفلوس، فهنا الولد اللي كيكون كيتعاطى المخدرات وكيكون مجرم كيبقى يسمع من الام ديالو ديك الكلمه ديال فلانه هي اللي عتقتني، هي اللي عطاتني الفلوس، هي اللي عطاتني داك الذهب باش مشيت به العرس، هي اللي عتقتني بواحد 1000 درهم او 2000 درهم مشيت بها عند الطبيب ودرت بها الراديو ودرت بها كذا وكذا وكذا. نهار كيكون مقرقب او محتاج انه يتناول المخدرات او اي شيء من هذا القبيل، كيدير واحد الحيله ذكيه وكيرسم واحد الخطه شيطانيه، ومن الحيل الماكره اللي كيدير كيمشي يدق على السيده وكيقول لها الام ديالي بغات شي حاجه ديال الفلوس من عندك خالتي، ولا انني مريض وخاصني شي حاجه ديال الدواء، الله يرحم لك الوالدين ما عتقيني غير بشي 100 درهم نمشي ناخذ شي حاجه ديال الدواء. فاذا به السيده ملي كتدخل الدار ديالها كيتبعها وكيقتلها وكيعتدي عليها، واي حاجه من هذا القبيل ممكن تصوروها وتخيلوها في العقول ديالكم. وهذا أمر غير مقتصر فقط على النساء، مقتصر كذلك على الرجال كذلك. أنا ماشي ما كنقول لك ما ديرش الخير، ما تصرفش الخير، ما تتعاملش مع الناس، ما ديرش زوين مع البشر، ولكن خذ الاحتياطات ديالك. إلى هنا انتهت قضيتنا لهذا اليوم. أدعو الله تعالى أن ينجيكم من كل شر ويبعد عليكم شر الخلق، ويهدي النفوس إلى ما فيه خير، وأن يجمعنا على الخير. قولوا آمين، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.